السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي قناة تحديات مع العاملة سامي سارة. اليوم جيتكم بوصفة كاطو او شوكولا، كعكة الشوكولاتة. في هذا الكاطو او شوكولا واش نسحقو اون جينواز او شوكولا اي اون غاناش او شوكولا. فوالا هذا واش نسحقو، سي ان كاطو سامبل. الوغ في لا جينواز واش نسحقو 4 حبات بيض، 125 غرام السكر عادي، 80 غرام تاع فرينه، 30 غرام تاع مايزينا، 25 غرام تاع كاكاو اون بودر، ومغرفه صغيره تاع لوفور شيميك، وزوج مغارف زيت. فوالا دونك هادو هما المقادير تاع لا جينواز. في لا غاناش شوكولا نسحقو 120 غرام تاع شوكولا اولي ولا شوكولا نوار اللي تحبوها، ونسحقو 120 غرام تاع لا كريم ليكيد. باش نسقيو هذيك لا جينواز تاعنا نسحقو بريسك كاس حليب وكاكاو، نخلطوه هنا على حسب المذاق. دونك نبداو في الوصفه تاعنا، بسم الله على بركه الله. الوغ اللي عندها بيتران انا نقول لكم جو في سا باش كاع المشتركات ولا كاع لي جون اللي يشوفوا هاد لا روسيت يقدروا يديروها. maintenant si vous avez un pétrin vous pouvez utiliser bien sûr تقدروا تستعملوا البيتران تاعكم. donc ce que je vais faire, je vais commencer à séparer les blancs d'œufs ou les jaunes d'œufs. اللي عندها بيتران دير كلش على جهه، كلش في هذيك لا كوف. بسم الله. بيان سور هذوك البيضات تاعكم تكونوا خرجتوهم كي نهار تحبوا ديروا لا جينواز تاعكم يفو كيل سوا على تمبيراتور امبيونت تاع لا كويزين تاعكم. دونك لا كان حبيتو ديروا اون جينواز كما قلت لكم لازم يكون هذاك البيض في حراره المطبخ، يعني تخرجوه بيان افون ما تبداو لا روسيت تاعكم. دونك لي بلون دوف نحطهم هنايا، واش ما قلت لكم في الوصفه نسحقوا فانيليا ونسحقوا رشه ملح. دونك نديروا لهذيك لي بلون دوف رشه ملح ونطلعوهم. الوغ لا موتي تاع السكر، نصف الكميه تاع السكر عندنا هنا حوالي كتر من نصف كاس سكر. هنا نصف الكميه نخلطها مع بياض البيض، ونصف الكميه الاخرى نخلطها مع صفار البيض. دونك نحي هادو نسحقهم ابخي. دونك نبدا نطلع بياض البيض تاعي. قلت لكم اللي عندها بيتران تخلط كاع البيض تاعها على خطره حتى لو درنا هاد لو باك نديوه دو كوتي ومعكنو نديو لعندو. درك هنا نخلطوا صفار البيض تاعنا مع النص اللي قعد لنا تاع السكر. نزيد له هذيك لا فاني، ونزيد له هذيك الزيت. كاين زوج مغارف تاع الزيت هنايا، هذيك المغرفه الاولى كنت حسبتهم على الراس، هاي المغرفه الثانيه. هاوليك فريمون ولا موسو. دونك واش بقى لي ندير، نحكم الفرينه تاعي، نحكم 80 غرام تاع فرينه، نحكم 30 غرام تاع مايزينا ولا 25 غرام تاع الكاكاو تاعي اون بودر، نخلطهم نردهم متجانسين اوموجين. ونزيد مغرفه تاع خميره الحلوى. بعد ما غربل من المكونات تاعنا كاسكو فا ميلونجي اون فا ميلونجي سي بلون مع هاد لي جون دوف. الوغ هاد لا روسيت تاع لا جينواز بوفي ميم لوتيليزي في لي غاتو ا باتيسري تاعكم. دونك يفو يالي دوسمون، نروحولها غير بالعقل، لازمنا شويه لا باسيونس. الباتيسري لازم لا باسيونس pour les réussir. لازم الخاطر يكون خاطرك واسع
pour réussir, que ce soit en cuisine, que ce soit, je parle pas comme pâtisserie que لازم la patience, même la vie quotidienne, hein. Quand on veut faire quelque chose, il faut beaucoup de patience. ودوك نقول لكم le moule à génoise que j'ai utilisé شحال عندهم سنتيمتر في العرض وشحال عندهم سنتيمتر في الطول à peu près. Maintenant bon, j'ai les mesures pour 6 œufs. Les حبيت pour 6 œufs, je peux lui donner. تقول لي غير في les commentaires, je peux lui donner les mesures. Voilà, on a terminé. Regarde, c'est une très très belle mousse qu'on a là. faut y aller vraiment doucement. ندخلوا مليح هذوك لي بلون دوف ونكوربور مليح هذيك لي بلون دوف مع لي جون دوف. فوالا كيفاش كونفي ندخلوا هذاك لو ميلونج تاع النواشف سادير لا مايزينا ونزيدو نغربل اون دوزيام فوا. هذه حنغربلها بور لا تروازيام فوا. بيان سور نكونو سخنا الفور تاعنا الفرن تاعنا à 180 دوغري. نعاود نغربل باسكو قد ما تغربلوا لا فارين تاعكم اي تو نورمالمون سا دون دو بون ريزولتا. فوالا بعد ما خلطنا المكونات تاعنا مليح سي بون دخلناهم. الفو باك نكسروا هذاك السمو. جبت ان مول باسكو ما نسحقش لا جينواز تاعي تكون عاليه بزاف. جبت ان مول ريكتانغل كل وحده تجيب واش عندها. هاد لو مول عنده ابري حوالي 25 سنتيمتر في العرض و 30 سنتيمتر في الطول. فوالا جو كومونسي ا ديسبوزي هكايا. هاوليك بعد ما سوينا كاع لا جينواز تاعنا نخبطوها شويه هكايا وندخلوها في الفرن حوالي 10 مينوت à surveiller bien sûr. درتو حوالي 10 مينوت. نعاود لي اونتر طون واش ندير ندوب الشوكولا تاعي مع لا كريم ليكيد. دونك فوالا دوك ندير الذوب هذاك الشوكولا نخليه يذوب شويه من بعد نزيدو لا كريم ليكيد. اونتر طون واش ندير هاد الحليب ندير له اون كويير تاع كاكاو. نزيد اون دوزيام كويير. نحكمو حوالي نصف فنجان موطارد نزيدو لهداك الشوكولا اللي راه يذوب باش ما يتحرقلناش الشوكولا تاعنا. فوالا من بعد نزيدو له هاد لا كريم. جي يوتيليزي دو شوكولا ولا هي في هاد لاوطيل من الاحسن فو يوتيليزي دو شوكولا نوار. هاوليك يا البنات لو غاتو تاعنا راهو طاب حوالي قعد او فور ابي بري 8 مينوت ما قعدش 10 مينوت. دونك جو فوز اسور سي اون بون دخلو بيان سور moi شوفوا بليكسي يا rien donc c'est bon. شوفوا c'est une très belle génoise. elle est très هكذاك سخونه. دونك كيما قلت لكم خليتها حوالي 8 مينوت في الفور ما كملتش حتى 10 مينوت نحيتها. دونك بقيتها طابت سي بون. هكذاك سخونه نرمي عليها حليب بارد اللي خلطته بالكاكاو. سي نخلط مليح سوا vous prenez سوا تاخدو بالموس ديروا لها كاع هكايا سوا بخوني هذه تاع هاد لي باطون et vous faites des trous comme ça. شوفوا elle est très légère je vous assure. يعني نأكد لكم c'est une c'est une génoise très légère. C'est ce que je fais même pour les anniversaires pour mes enfants. Voilà. donc نشمخها شويه. دونك نقدر كيما نقدر نوتيليزي كاع هذاك الحليب كيما نو. فوالا نخليه يدخل. دونك جي نوتيليزي كاع هذاك الحليب اي جو ليس. دونك نخليه يشرب هذاك الحليب سون اوبليي ما كانش. دوك نزيد شويه نخليها يبرد شويه ونبدا نرميها من الفوق. je vais voir ce que je peux. voilà فوالا نبدا نرمي في لاكاناج تاعي. دونك نشيه كاع هكايا هو مازالو سخون ونخليه في الفريجيدير انفيرون 1 à 2 heures باش يبرد مليح. فوالا هايديك البنات بعد ما حطيناه في الفريجيدير حوالي ساعه الى ساعتين دوك نقسموه ونشوفوا معاكم نشوفوا النتيجه.
كنت ديكوراتيو بدي بيبيتو شوكولا ودي فريز. معك الديكور اختياري. هاوليك لو غاتو تاعنا يا البنات بعد ما قسمناه هكذا. ما بقى لي نقول لكم شهيتكم ان شاء الله في الجنه. تبقاو على خير والى الملتقى باذن الله.